سلام، ان شاء الله يا رب الفيديو تاعي نلقاكم كامل مهنيين بخير وعلى خير. اليوم جبت لكم فيديو يعني كما عودتكم كي نديروا جولة في المحلات، لكن هذه المرة جولة في مش محل، يعني هذا اللي يجي يحطوا على الطريق، هذا اللي عنده اواني تقليديه. لكن هذه المرة مش في ولاية تبسه، يعني من تاتي تبسه الى تاتي تلمسان، من اقصى الحدود الشرقية الى اقصى الحدود الغربية. يعني صراحة هذا كان جاي ما بين بورساي او مرسى بن مهيدي، اللي هو اقصى نقطة في الغرب، يعني ما بين الحدود المغربية الجزائرية ومغنيه. يعني كان هذا حط في الطريق، يعني كما يكونوا حاطين بزاف، يعني حبيت انه partager معكم يعني واش شفت عنده، واش عنده من اواني. كما نشوفوا فخاريه، واللي هي مزيج ما بين الاواني الجزائرية والاواني المغربية وحتى هذه العصرية. كما نشوفوا هذا ال service فيه 24 ولا 26 قطعه، يدير 460 الف. يعني هذه السلة اللي كانت صنع محلي. اما هذا ال service اللي شكل القلب فيها عده الوان بنيه، هذا الشكل كذلك ثاني، وفيه التدريجات الازرق. يعني كما نشوفوا يعني présentable شباب، يعني مكمول، يعني في عوض اللي تشري تحوسي على les assiettes او صحونه يشبهوا له يعني ديريه. اما هادو الشمعدانات او فانوسات، يعني فانوس، يعني الشابين كانوا يديروا من ما بين 50 حتى 100، اما الكبار 200. هادو les souvenirs، صحونه مكتوب فيهم welcome to تلمسان، يديروا 50 الف. اما هادو الصحونه يعني اللي معروفين بهم المغرب الشقيق، يعني من هذا المنبر نوجه grand bisou او اكبر تحية لاخواتنا، اخواتي او اخوتنا المغاربيات، وعلى خاصة الاخوات صديقاتي حبيباتي، يعني اللي معايا في القناه، مشتركين معايا في القناه، يعني اكبر تحية ليهم. يعني كما نشوفوا هادو الطويجينات الصغار، الصغير يدير 15,000 والكبير يدير 20,000. يعني تحطي فيهم مع تعدد الاستعمالات، يعني تحبي les épices، تحبي الحلو، صراحة كيما نديروا لقطة البركوكس. يعني اما هادو الطويجينات تاع السمك، الكبير فيهم يدير 200,000، يعني ونقصي في les prix. كما نقدروا نشوفوا هادو نفسهم نفس الشكل الازرق، يعني الاسعار تتراوح ما بين الصحن الصغير من 45 25 حتى ل 45 65. اما هذاك الطاجين الكبير يدير 160. هادو الكؤوس يعني الفخاريه تاع الطين، كما هنا نشوفوا هادو نفسهم الشكل الشمعة، الفانوسات اللي نحطوا فيهم الشمع، يعني يعطوك النظرة الشابه. اما هادو تاع المكسرات ولا يديروا 120 وحتى 160، يعني كل شكله كيفاش. يعني اما هذا الشكل الطويجينات يعني راح يديروا 120. بالنسبة للاسعار يعني صراحة تنافسيه، شويبه شابه. اما هادو اللي كان كذلك الشكل تاعهم التقليدي، يعني تاخذي قصعه ولا صغير جفنه، طاجين مع les bols تاعها 6 يدير 160. هادو طويجينات يعني عاديين يطيبوا فيهم. صراحة اما هادوك الطواجين تاع الكسرة، الصغير يدير 40 والكبير يدير 60، يعني دير طيبي كاللي طيبي فيهم كسره spécial الخبز او الخسيس تاعنا. انا راح نخليكم تشاهدوا فرجه ممتعه، واذا كنتوا اول مرة تشاهدوا القناة ما عليكم تضغطوا على زر الاشتراك وتفعلوا الجرس حتى يصلكم كل جديد، وما تنساوش تبارطاجوا هذا الفيديو مع حباباتكم وصحاباتكم باش اللي ما جاتش لمدينة تلمسان يعني تشرفها وتزورها، واللي تحب كذلك الاواني التقليدية او الاواني الفخاريه، يعني تشوف واش كاين في جديد فيها، واش كاين، يعني تاخذ فكره. خاصة كما نعرفوا حنايا الاواني هادو الحطه كي تكون حطه traditionnelle، يعني نستعملوها في رمضان، في يوم الجمعه، يعني في مناسبات خاصة دينيه. يعني نحبوا ان تكون كي تكون العائلة ملمومه نحطوا اواني تقليديه، اواني هذه على الفخار، يعني راح تعطينا نظره، تعطينا يعني تحب يعني كما نشوفوا اواني فخاريه تحطت، يعني لازم تكون كل العائلة الكبيرة والصغيرة ملمومين على ميده واحدة. انا راح اخليكم تشوفوا الفيديو ونلتقي بعدها. With you, I feel love in the air. With you, I feel love everywhere. How can someone just like you be so, so good to me? Yeah. Oh, can you give me some attention? وهنا هادو السلل اللي جايين فخار او تاع طين، يعني شوفوا المنظر تاعهم، هما فارغين كي شابين. وهنا حاطين فيهم يعني فواكه اصطناعيه، يعني او هادو الجرات او يعني صراحة، وهادو les carafes مع كيسانهم، شوفوا كي شابين، يديروا 150 ألف. يعني صراحة هذا مش محل أو هذا يعني كان أو المحل هذا كان حاط يعني أشياء، يعني كتشوفي على الواقع يعني تقولي نشري هذه ولا هذه ولا هذه. يعني صراحة أنا عجبوني بزاف، وإن شاء الله يا ربي نتوما يكونوا عجبوكم. ما تنساش تعطوني رايكم في التعليقات وتكتبوا لي les commentaires، يعني وينهم les assiettes اللي عجبوكم، من اللون، يعني واللي زار مدينة تلمسان يقول لي واش اخذ نظرة عليها، واش تفكروا تلمسان. انا راح نخليكم مع ماهر زين، وما تنسوش تعطوني رايكم في التعليقات وخلوا لي لايكات وفرجة ممتعة. Look in your eyes reflects what's inside. I don't know. Whatever you do gives me inspiration. A lot of words to say. Hey, don't ever think I'll make you slip away. 'Cause I fall for you. This I never thought that I would do. I can tell you about this empty space that I have inside. You fill me up and blow my mind. I sing for you. I love it when you smile the way you do. I'm 100% convinced it's obvious I can't deny. From the moment you cross my eyes, whatever you want, I will give it to you. Whatever you need, I'll get it for you. Only thing I ask in return is you being true to me, and I'll hold you tight and never let go. Say I love you so. The look in your eyes reflects what's inside. I know, I know. Whatever you want, I will give it to you. Whatever you need, I'll get it for you. Only thing I ask in return is you being true to me, and I'll hold you tight and never let go. Say I love you so. The look in your eyes reflects what's inside. I know, I know. Whatever you do gives me inspiration. A lot of words to say. Hey, don't ever think I'll make you slip away. 'Cause I fall for you. This I never thought that I would do. I can tell you about this empty space that I have inside. You fill me up and blow my mind. I sing for you. I love it when you smile the way you do. I'm 100% convinced it's obvious I can't deny. From the moment you cross my eyes, whatever you want, I will give it to you. Whatever you need, I'll get it. وهنا وصلنا لنهاية الفيديو تاعنا. ان شاء الله يا ربي هذا الفيديو يكون نال اعجابكم، وهذا الاواني والماعين يعني اخذوا رضاكم. وما تنسوش تعطوني رايكم في التعليقات، والى الملتقى في فيديو اخر. سلام.